السلام عليكم الاخوات. بغيت ندير معكم هذا الفيديو نحاول نشرح لكم الضربات في الثوب باش ما كيجوش مزاحمين، كتجي الخدمة من هنا داكشي مزير مجموع. دائما خدموا نتوما خدمة مرتاحين في الخدمة. Bon، نوريكم انا طريقتي كيفاش كنخدم. دائما الحرير كنجبدو قبل ما نبدا به. بعدا هو الاول انا كندخل عادي ليبره، هانتوما ديما هاد الخيط اللي عندك هنا جري غير شوية، ديري هكذا en même temps باش تجمع الخدمة صافي. Voilà، ما تزيريش يدك بزاف وما ترخفيهاش بزاف. علاش؟ باش الخدمة ما تجيش هنا مجموعة بزاف، باش تجي بحال هكا باينة. هذه ديال الخدمة ديال الكوزات متقبين ديال 1 2 3 4، سمعتوا؟ خدمة الكوزات. لاحظتو كنخدم وانا مرتاحة، يعني الخط مقاد، ما كاين لا خدمة من هنايا مزيره لا من هنا مزيره، يعني كتخدمي وانتي مرتاحة. هانتوما شوفوا، شتي العوينات كيبانو، كلشي كيبان، ما كنزير يدي كنخدم عادي. شفتوا؟ ردوا بال مع الكوزات، مع اللون في اللون شوية بارد كيعطيكش مزيان ما كيبانش، ردوا بال معاه باش ما تغلطوش. دابا انا كنحل في كوزة. En même temps كنحل هادي وكنسد هادي. بعض الاخوات كيقولوا لي علاش الضربات هنا في الثوب ما كيجوناش مقادين، واخا كتحاول زعما تطلق يديها ودير كلشي والو. هانتوما شفتوا، يعني كنخدم وانا مرتاحة. هانتوما كنجي ماشي برا عادي. هانتوما كنزيرش، علاش؟ كنجمعش يدي بزاف باش ما تجينيش ضربه داخله وضربه خارجه، باش نبقى غادا بنفس ال système بنفس الطريقة. شفتوا؟ هانتوما كنبقاوش هاد العوينات اللي هنا كيبان لكم لا متقبين لا والو، كتبقى غادا الضربة نقية. شفتوا؟ ولكن ملي كتجبدي يدك تما فين كيوسعوا العيون، ما تجبدي يدك لا في الضربة ديال الثوب لا في هاد الضربة هنايا، خدمي عادي. شوفوا العوينات كي كيبانوا. شفتوا؟ بعد ما تخشنا كنشوفوا عندهم التقيبات. علاش؟ باش كتزير يدك في هاد الضربة ديال الثوب حتى كتجي مزيره بزاف، عاوتاني ملي كتزير ما تزيرش يدك في هاديك الضربة الاولى، خدمي عادي. هاي عوينه كاينه، شتي عادي هاد العوينة. دابا هنا غادي نرجع وغادي نعمر العوينات اللي درت هاد الكوزه. هانتوما كنخدم وانا مرتاحة، يعني ملي تكوني تخدمي زيري الحرير، تجبدي الحرير شوية وما تبقايش تزيري الخدمة، رخفي يدك ما تبقايش تزيري الخدمة، تزيد بشوية عليك باش الخدمة تجيك نقية وزوينه. Surtout ملي كتصلح كتزيد تولي رقيقه بزاف، كتبان كتجي حلوة. هانتوما مرة كنسد كوزه مرة كنحلها. هاد الموديل خصك تردي فيه البال شوية باش ما تلفيش. مع مرة كتسدي مرة كتحلي، en même temps كوزه وحده كتسدي وحده كتحلي، ديما تردي البال. يعني هي مسالة غير انتباه، ماشي حتى الحساب. ما يمكنش تحسبي، لا شحال بدك تحسبي، تردي البال غير الكوزات والخدمه، صافي. هانتوما شتو هاد العين غنخدم هنايا عاديه، شتو مكاين لا تقابي لا والو. هيا غنهزها، هانتوما خيط كيدور، هاهي شتو عاديه هاهي. وانا غنضرب دابا عاوتاني في الثوب عادي، هانتوما كنزير ديما والو، خدم عادي. ديما هاد الخيط جبدو باش يقدكم، باش ميبقاش يدور ليكم. كنضرب في الثوب عادي ديما. هاد الجوهرة عمرك تزير يدك باش ما تجمعش الخدمه. هاي دابا انا نخدمها بلا مسطوح بلا والو. هنا قلت كنحل الكوزه باش تردوا البال، واحد جوج ثلاثة، باقي عندي غير الرابعة صافي. وغادي ندير ديما انا خليت عوينه من هنا وعوينه من هنا. شحال درت من كوزه؟ درت واحد جوج ثلاثة أربعة الكوزات. المهم هنا وحدة، ها جوج، واحد جوج ثلاثة، ثلاثة. المهم ثلاثة الكوزات، خليت عين من هنا وعين من هنا باش تجيني الخدمة كلها مقادة. هانتوما شفتو نرخاها في يدي، راه ما كنزيرهاش باش كنخدم وانا مرتاحة. دابا هنا كنحل كوزة ها هي، وهنا كنسدها ها هي، هادي غنسدها هادي، شفتو بحال هكا. ها هي كوزة، واحد جوج ثلاثة أربعة، واحد جوج ثلاثة، باش تعرفي راسك كتسدي كوزة صافي. وكنكمل. تبغى تحسبي حسبي ماشي مشكل، خاصك تعرفي تحسبي وتحسبي، لا لا غير بعينيك بالشوفه غتفهمي العملية. ها هنا عاوتاني غنسد كوزة، شتي كنلقى زوينة ونخدم هنا. انا سديت كوزة هاهي، شتو هي هادي. دابا هنا نحل عاوتاني كوزة، خدموا وانتم مرتاحين، متبقاوش تعصبوا مع الخدمة، بشوية عليكم وخدموا. شو ردوا البال باش ما تنساوش العوينات. هانتوما دابا هنا راه كنحل العين هاي، هاي نقز هادي ونخدم هادي، يعني كتبقى لي عوينه وحده لي هادي. شو كنزيرش يدي هاي العوينة. دابا الخيط سالي ليا غندخلو عادي، هاهو شو، هاهو شو الخدمة كي كتجي، شتو من هنا ومن هنا باش كتجيكم خدمة نقية وتخدمي وانتي مرتاحة، متبقايش تجبدي، ما تبقاي معصبة مع الحرير وما كنت مش والحرير رقيقه، ما كنكونش الغليظ، راه كنبرمو على جوج شعرات وكنجبدو. ونزيدكم حاجة اخرى باش نفيدكم مزيان، ما تخدميش بالبرا، بهاد البرا ديال ماتسون، هاد البرا ديال ماتسون شوف شحال رقيقه، انا كنخدم بها كتعطي الخدمة زوينة. برا غليظة ديما كتضرب لك الضربة كبيرة في الثوب، تضرب لك الضربة غليظة في الثوب. هانتوما ملي كتكون برقيقه شوف كتحافظ على الضربة. هادشي بحال دابا هاد البلاصة هاهي، ها فردو كاع جبديها بحال هكا باش ما تخرجش نقية الخدمة صافي. شوف هانتوما دابا برقيقه شوف كي الثوب مع الحرير تانا الثوب ضعيف شي شوية، هانتوما ونجبدها ديال بشوية صافي باش الخدمة تجمع. شفتوه ما نجبدش بزاف، بقاش الا جبدت بزاف غادي ندير هنا غيجيو الدقات مقادين، شا بشوية. هانتوما صافي دابا هنا كنسد voilà. عمر الانسان خدم الراندا وهو معصب، خدم وانا مرتاح، حتى يقول لي الطونطو ديال راسي نكون مرتاحة، ما نكونش معصبة وتابعني شحال من شغالات ونبقى نقول لا غندير ونخدم شوية ونوض. ديما كتزربي وتسقي حاله ومعاوده وكطلعش الخدمة في يدك مزيان. شو الراندا عندها علاقة بالراحة النفسية. كتكوني مرتاحة وخدامه كتطلع لك الخدمة في يدك. كتكوني معصبة وعندك الشغالات وانت مبرزطه وخدامه بالزربه، ديما ضروري كتخرجك شوية ناقصه، ضروري. كلشي كيلعب عليه العامل النفسي، لا في الخدمة ولا في الناس ولا في الراحة ديال الدار ولا في الشقة ولا في اي حاجة. عندك ال moral مرتاحة ديري الحاجه، ما عندكش بدلي ساعة اخرى، ماشي نهاية العالم. عمرني ندير شي حاجة وانا معصبة، ما مرتاحاش ما نديرهاش. سالينا. شفتوا صافي بحال هكا كنخدم وانا مرتاحة، ما كنبقاش نضرب مع العيون. ها انتم العيون كيبانوا مزيان، شفتوا ماشي عين داخله في عين، عين هازه منها شعيرة وعين لا، هادو مرتاحة. لاحظتوا هاد الحرير كيبان بحال حرير مبروم وراه حرير عادي، لاحظتوها؟ ها هي العوينة الاخرى كنهز فيها عادية، هي شفتوا عادية كنهزها عادية. ملي كيبقى يتلوى لكم الخيط جبدوه. انا دابا غنضرب عاوتاني في الثوب بحال هكا عادي، وهنا غادي نبدا هكا. شفتوا ما قال لا زير لي يديك اللي خليك. دابا هنا غنسدد الكوزه، نخدم العوينة الاولى وغنسدد الكوزه، نقز هادي ونخدم هنا باش نشرح لكم كيفاش شو كيفاش الخدمة كيفاش كتجي. شوف قيه كل ضربه انت عمرك تلاصقي ضربه حدا ضربه، ديما خلي l'espace باش الخدمة كتبقى غادا مرتاحة. شوف كي دايرة، ديما خلي l'espace. الحاجة المزروبه بعدي منها. دابا انا قلت كنسد، ديما ردوا البال ملي كتسدي من هاد الجهة سدي من هاد الجهة، باش en même temps كنسد وغنحل. دابا هادي سديتها، هانتوما 1 2 3 4 غادي غتسد en même temps حتى هادي. voilà شو زوينة. لاحظتوا تجي عندنايا دابا انا عاوتاني نحل، مرة كنسد مرة كنحل وغادي. voilà دابا هنا عاوتاني غنسد ويبقاو لي جوج عوينات في الاخر، ها وحده ها جوج، وهانتوما هاي الضربة في الثوب كنشد شوية، هانتوما ما كنزيرش يدي والخدمة كتجي زوينة ونقيه. شفتوا؟ كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذه المعلومات اللي عطيتكم. بالتوفيق.